دونك بسم الله على بركة الله. اليوم غادي نشوفوا لا بوليتيك بيدجيتير اللي من بين الدروس المهمين في ليكونومي. دونك اول حاجه غنشوفوا لا ديفينيسيون ديال البيدجي. شنو هو البيدجي؟ شنو هما لي كومبوزون ديالو؟ لي فورمول دو كالكول. شنو هي لا بوليتيك بيدجيتير؟ لي انسترومون ديالها، لي زوبجيكتيف ديالها اي لي ليميت. مي قبل ما نفهم شنو هي لو بيدجي ولا لا بوليتيك بيدجيتير خاصني نعرف لا كونسيبسيون تيوريك. يعني شنو كيقولوا لي تيوريسيان، شنو كيقول كينز وشنو كيقول لي كلاسيك. بالنسبه لي كلاسيك كيقول لك بان لو بيدجي دو اتر ايكيليبري. شنو كتعني ايكيليبري؟ سيتادير لو بيدجي خاص يكونوا لي ريسورس كيساوي لي ديبونس، المداخل كتساوي المخارج، و ليطا نو دوا با انترفونير في ليكونومي. عقلوا عليها. دو العكس ديال لي كلاسيك هما لي كينيزيان. لي كينيزيان كيقول لك بان لو بيدجي il permet de stimuler la croissance et l'emploi. C'est-à-dire, il est الدولة طلعت من les dépenses publiques, c'est-à-dire les dépenses d'investissement, فautomatiquement هادشي غادي يخلي ان النمو يطلع ainsi que la production et la baisse du chômage. La croissance ou le plein emploi من بين les objectifs ديال la politique de relance. اللي خصني نعرف عاوتاني في لا تيوري كينيزيان هما لي زيفي ملتيبليكاتور و لي في اكسيليراتور. بعض المرات كيحطهم ليا في الوطني كيقول لك اكسبليكي ولا ديفينير شنو هو لي في ملتيبليكاتور ولا اكسيليراتور كينيزيان. كاينز شنو كيقول لنا؟ كيقول لنا كل ما كنزيدو لي ديبونس دانفستيسمون كل ما لو ريفوني ناسيونال كيطلع. داكوغ، هذه اول حاجه. ثاني حاجه بالنسبه لي في اكسيليراتور كل ما كتطلع لا دوموند كل ما لانفستيسمون كيطلع، لان هذه شي حاجه لوجيك في ليكونومي. فاش كتطلع لا دوموند لي برودكتور كيطلعوا من لوفر، وباش يطلعوا لوفر كيديروا لانفستيسمون. دونك شنو هو ان بيدجي؟ بيدجي هو المصروف بالعربيه. لو بيدجي هو واحد لو دوكيمون كونطابل اللي كنلقاو فيه l'ensemble des recettes et les dépenses de l'État pour une année donnée. موراها خاصني نعرف شنو هي لا لوا دو فينانس. بيان سور لا لوا دو فينانس هي واحد لا لوا ريجي باغ لو مينيستير دو فينانس، يعني الوزاره الماليه هي اللي كتحط لنا هاد لا لوا. وبيان سور هاد لا لوا اي سو كومبوز دو بليزيور بودجي اللي غادي نشوفوهم دابا. كاين 4 ديال لي بودجي. كاين لو بودجي جينيرال، كاين لي كونت سبيسيو تريزور، لي بودجي انكس و سيغمون. اللي خصني نركز عليه هو لو بودجي جينيرال لانه هو اللي كنخدموا فيه لي فورمول. شنو كيعني لو بودجي جينيرال؟ هو واحد لو طابلو اللي كيكونوا فيه لي روسيت اي لي ديبونس دو ليتا بور اون اني. لي كونت سبيسيو دو تريزور هما واحد لي كونت اللي كيكونوا مفتوحين عند لا تريزوري جينيرال، بحال مثلا لي كونت ديال لونيفرسيتي اولا لي كونت ديال لي فونداسيون، بحال مثلا فونداسيون جمعيه محمد الخامس، جمعيه محمد السادس. لي بودجي انكس هو لونسوم ديال واحد لو بودجي ديال لي سيرفيس دو ليتا فينانسي بار لور ريسورس بروبر، بحال مثلا لامبريمري اوفيسيال، المطبعه الوطنيه. لي كونت سيغمون هما واحد لي كونت ديال واحد لي سوسيتي تابعين للدوله ولكن كيجيريو راسهم دو فاسون اوتونومي، يعني هما كيجيريو راسهم براسهم، بحال مثلا الحديقه ديال الحيوانات، بحال مثلا لي كومبلكس سبورتيف، بحال مثلا لي سونتر ريجيونو دانفستيسمون، المعهد الجهوي للاستثمار ايتترا ايتترا. دونك اللي خصني نعرف هو ان هاد لي كونط وهاد لي بيدجي كاملين كيكونوا فيهم لي ريسورس و لي ديبونس.
خاصني نعرف كيفاش لا لوا دو فينانس كتابليكا في ان بيي. هنا غادي نهضروا على لو كا ديال المغرب. بالنسبه للمغرب لا لوا دو فينانس اول حاجه كتفوطا في لو بارلمون، يعني كنمشيو للبرلمان كنجمعوا كاع لي بوزوان ديال الوزارات كاملين، وزاره الداخليه، وزاره الصحه، وزاره التعليم، وزاره الشباب والرياضه، وزاره الثقافه، يعني كاع الوزارات اللي كاينين كيعطيونا شنو هما لي ديبونس ديالهم. بحال مثلا وزاره ديال الصحه عندها واحد لا ديبونس في 2020 انها باغا دير 20 سبيطار في المغرب. اوكي، كنجيو للبرلمان وكنفوتيو على ديك لا لوا. بيان سور كاين اللي بوغ كاين اللي كونتر. كاين اللي غادي يقول لك بان 20 سبيطار الا درناها في المغرب راه سافا الوغدير لي ديبونس دانفستيسمون، يعني خصنا فلوس بزاف باش نديرو هذوك السبيطارات. دونك منين كيدار لو فوت في البرلمان، يعني كيدار التصويت، كيتابروفا باغ لو بارلمون، يعني البرلمان كيشوفوا الا كانوا الاصوات اكثر من 50% كتابروفا لا لوا، يعني كتطبق. ولكن شكون اللي كيفاليدي لا لوا دو فينانس؟ هو لو روا محمد السيس. يعني خاص لو روا كيعطينا الاوكي، كيعطينا لو داكور ديالو، عاد كنابليكيو ديك لا لوا. دونك هاد لا لوا دو فينانس كيكونوا فيها لي روسيت اي لي ديبونس دو ليتا، وهاد لي روسيت اي لي ديبونس دو ليتا هما اللي غادي نشوفوهم دابا. دونك اللي خصنا نركزوا عليه هو هذا لو بيدجي جينيرال دو ليتا، لو بي جي او. لو بي جي او كيتكون من جوج ديال لي روبريك، كاين لي ديبونس وكاين لي روسيت او لي ريسورس. داكور؟ دونك بالنسبه لي ريسورس كيتقسموا لجوج ديال لي ريسورس، كاين لي ريسورس اوردينير و لي ريسورس دومبران او لي ريسورس اكسبسيونيل، وكاين لي ديبونس اوردينير و لي ديبونس اكسبسيونيل. لي ريسورس اوردينير هما تو سامبلومون المداخل ديال الدوله اللي كنكونوا ديجا عارفين شحال غادي يكون لو مونطون ديالهم، يعني القيمه ديالهم كنكونوا عارفينها. يعني لي ريسورس ديال 2020، لي ريسورس اوردينير ديال 2020 ديجا الدوله كتكون عارفاهم في 2019، عارفه شحال غتدخل في 2020. هادو هما لي ريسورس اوردينير. كيتقسموا لدو دو روبريك، كاين لي ريسورس فيسكال لي ريسورس نون فيسكال. لي ريسورس فيسكال هما الضرائب، هما لي زامبو et les taxes, les TVA ou les droits de douane. Les ressources non fiscales, بحال مثلا les ressources ديال les ressources مثلا ديال le monopole. بحال مثلا les entreprises étatiques اللي كيكونوا تابعين للدوله، دوك الارباح ديالهم كيدخلوا في les ressources ديال المونوبول. بحال مثلا لو ان سي اف، بحال لو سي بي اتسيتيرا اتسيتيرا، يعني les entreprises ديال الدوله. كاين عاوتاني لي ريسورس دومبران او لي ريسورس اكسبسيونيل، هما لي ريسورس اللي ما كتكونش عارفه الدوله، شحال غادي تدخل منهم. بحال مثلا لي ريسورس دو دون ولي ريسورس دومبران. لي ريسورس دو دون هما الهبات او التبرعات اللي كيعطيو الدول الاخرين للمغرب. بالنسبه لي ديبونس فيها جوج، كاين لي ديبونس اوردينير و لي ديبونس دانفستيسمون. لي ديبونس اوردينير بحال مثلا لي ديبونس دو فونكسيونمون، هما لي صالير اللي كتعطي الدوله لي فونكسيونير، يعني لي صالير اللي كتعطي الدوله لصحاب ديال التعليم، صحاب الصحه، يعني كاع القطاعات اللي تابعين للدوله. لي ديبونس دو فونكسيونمون داخلين فيهم حتى لي ديبونس اون بيان اي سيرفيس، يعني المصاريف اللي كتخسر الدوله، بحال مثلا لي زامبورطاسيون اون بيان سيرفيس. لي ديبونس دانتيغي دو ليتا هما لي ديبونس اللي كتخلص الدوله فاش كتاخذ شي كريدي من l'intérieur, من le marché monétaire ou même le marché financier. Les dépenses exceptionnelles, هما les dépenses d'investissement.
لي ديبونس دانفستيسمون هما لي ديبونس اللي كتخسر الدوله باش كدير استثمارات، وهاد لي ديبونس هادو ما كتكونش عارفه الدوله بالضبط شحال غادا تخسر فيهم، لان بيان سور سا فا ديبوندر لو بودجي جينيرال دو ليتا. دونك دابا غادي نشوفوا شنو هما لي فورميل دو كالكول. اول حاجه كنحسبوها هي لو سولد اوردينير. لو سولد اوردينير هو لي غوسيت اوردينير ناقص لي ديبونس اوردينير. لي غوسيت اوردينير هما لي غوسيت فيسكال بلس غوسيت نون فيسكال، و لي ديبونس اوردينير هما les dépenses de fonctionnement et les dépenses en intérêt et commission. إلا كان le solde ordinaire positif يعني plus كنقولوا بأن on a un excédent ordinaire. إلا كان le solde ordinaire كيخرج لنا négatif بالموان كنقولوا بأن on a un déficit ordinaire. D'accord. بالنسبة للsolde budgétaire كيساوي les recettes budgétaires moins les dépenses budgétaires ou les recettes totales moins les dépenses totales. إلا كان le solde budgétaire خرج لنا positif كنقولوا بأن on a un excédent budgétaire. إلا خرجنا négatif كنقولوا déficit budgétaire. دونك لي فورمول اللي خاصكم تعرفوا في البوليتيك بيدجيتير كاينين 5 د لي فورمول. الفورمول الاولى هو لو سولد اوردينير، غوسيت اوردينير موان ديبونس اوردينير. الفورمول الثانيه هو لو سولد دو بيدجي جينيرال اور امورتيسمون، هو لو سولد اوردينير موان لي ديبونس دانفستيسمون. troisième formule le solde budgétaire, le solde du budget de l'État qui s'appelle le solde budget général hors amortissement plus solde segment plus solde CST. يعني هنا بحال قلتو كنجمعوا السولد ديال لو بودجي دو ليتا بلس سولد ديال سيغمون بلس سولد ديال CST. بالنسبه للسولد سيغمون كيساوي غوسيت سيغمون موان ديبونس سيغمون. سولد CST اولا السولد ديال لي كونت سبيسيو تريزور كيساوي غوسيت ديال لي كونت سبيسيو تريزور موان لي ديبونس ديال لي كونت سبيسيو تريزور. Quatrième formule هي le besoin de financement du budget de l'État qui s'appelle le solde du budget de l'État hors amortissement moins l'amortissement de la dette publique à moyen à long terme. يعني هنا بحال قلتو كنحسبوا لو سولد دو بيدجي كنحيدوا منه l'amortissement ديال لا ديت. l'amortissement ديال لا ديت c'est-à-dire le capital restant dû من la dette publique. La dette publique هما الديون ديال l'État. Le besoin en financement qui s'appelle le besoin en financement du budget de l'État plus les recettes d'emprunt. شنو هما les recettes d'emprunt؟ هو مثلا فاش كتكون الدولة مسلفة، يعني فاش كتكون الدولة كتسال فلوس d'autres états ou là d'autres agents économiques. Donc la politique budgétaire شنو كتعني؟ c'est l'ensemble des actions prises par l'État avec l'utilisation du budget pour atteindre certains objectifs. Les objectifs راهم باينين، كاينين 4 les objectifs. Croissance économique, baisse du taux de chômage, baisse de l'inflation ou l'équilibre extérieur. هادو هما les objectifs اللي كاينين في politique économique. نورمالمون بالنسبه للحفاظه خصكم تحفظوا كاع لي فورمول. بالنسبه لصحاب جيستيون كونطابل عندهم السولد اوردينير والسولد بيدجيتير. بالنسبه لصحاب سيونس ايكونوميك عندهم كاع لي فورمول. بالنسبه لي دون وي ولاو في لي روسيت اوردينير.
le plein emploi هو la baisse ديال le chômage, baisse du taux de chômage. بالنسبه لا بوليتيك بودجيتير كاين دو تيب فحال بوليتيك مونيتير كاين غولونس والغيغور. وقتاش كنطبقوا الغولونس كنطبقوها فاش كنكونوا اون سيتوياسيون دو كريز يعني اون سيتوياسيون دو رالونتيسمون ايكونوميك. بالنسبه لي برينسيپ دو بودجي خاصك تكون غير فاهمو. دونك بوليتيك بودجيتير دو رالونس وقتاش نطبقها فاش كتكون عندي ليكونومي ناعسه يعني كتكون عندي اون بيريود دو كريز. Les actions, il y a deux actions. Il y a les actions par les recettes ou les actions par les dépenses. Les actions par les recettes, c'est les impôts. يعني الدولة باش غادا تشجع la demande, يعني pour relancer la demande, اللي هو objectif intermédiaire, on doit baisser les recettes, يعني la baisse des impôts, pour encourager la demande privée, et on doit augmenter les dépenses publiques ou les dépenses d'investissement pour encourager les entreprises à investir. Automatiquement, ça va relancer la demande et création d'emplois, c'est-à-dire baisse du chômage. Donc, croissance économique ou plein emploi, c'est les objectifs finaux de la politique budgétaire de relance. بالنسبة للpolitique budgétaire de rigueur, كنطبقوها فاش كتكون عندي une situation d'austérité budgétaire, c'est-à-dire que tu connais une situation d'expansion. Il y a l'inflation, je dois combattre l'inflation. Qui fait que l'inflation à travers l'augmentation des impôts, c'est-à-dire l'augmentation des recettes de l'État et la baisse des dépenses publiques. L'objectif intermédiaire est décourager la demande, ou l'objectif final est la stabilité des prix et l'équilibre extérieur. بالنسبة للobjectif, بالنسبة les limites de la politique budgétaire de relance, كاين ثلاثة ديال les limites. أول واحد سي ليفي ديفيكسيون. شنو كنقصدو بليفي ديفيكسيون؟ هو فاش ليطا كتمشي تاخد ان كريدي بوغ فينونسي l'investissement public. Bien sûr, au détriment de l'investissement privé. يعني هنا فحال قلتو الدولة كتكونسونطرا tout simplement على l'investissement public, les dépenses publiques. هي فاش كتصاوب السبيطارات، كتصاوب المدارس، etc. etc. بالنسبة l'effet boule de neige هو tout simplement واحد هو فاش كيكون عندي واحد لو ديفيسيت بيدجيتير وليطا كتبغي تغولونسي ليكونومي وبيان سور باش كتبغي تغولونسي ليكونومي كتمشي تسلف يعني ال سوندير اون فوا كتسلف كتولي تخلص لي زانتيغي وفاش كتخلص لي زانتيغي ça va entraîner واحد لو ديفيسيت بيدجيتير ستركتورال دونك ليطا كتدخل في واحد الدوامه ديال لي دات يعني الدوله كتغرق بالديون. هذا هو ليفي بول دو نيج يعني اون بول دو نيج الا ديك الكره ديال الثلج جات هابطه من الجبل وبقات غاده هابطه بواحد السرعه كبيره كيبقى الحجم ديالها غادي وكيكبر ديكو كتولي اون بول دو نيج كبيره وكتقدر تدمر لينا كلشي. لا كونترانت اكستيريور لا كونترانت شنو اللي ما فهمتيش مزيان ياسين؟ بالنسبه لي زاكسيون كاين دو زاكسيون كاين لي روسيت و لي ديبونس. لي روسيت هما لي زامبو لي ديبونس هما لي ديبونس دانفستيسمون. ليفي بول دو نيج واخا داكور نورمالمون فاش ليطا كتاخذ لا ديسيزيون باش دير اون بوليتيك دو رولونس بوغ رولونسي ليكونومي شنو كيطرا كتطلع من لي ديبونس وكتهبط من لي روسيت يعني لي روسيت غادي يوليو قلال لي ديبونس غادي يوليو كثار كنطيحوا في ان ديفيسيت بيدجيتير يعني كيولي عندي عجز في الميزان ديال لو بيدجي دو ليطا. دونك هادشي كيخلي ان الدوله
غادي تمشي تسلف باش تخلص داك لو ديفيسيت. دوكو فاش كتسلف كتخلص لو ديفيسيت باغ لي زانتيغي، وهادوك لي زانتيغي كل ما الدوله كتعطل كل ما لي زانتيغي كيطلعوا. دونك ça va entraîner un effet boule de neige. Yasmine, je m'excuse. L'effet d'éviction. شنو كيعني l'effet d'éviction؟ هو فاش ليطا كدير اون بوليتيك بيدجيتير دو رولونس كتمشي كدير دي زانفستيسمون، يعني كدير دي ديبونس بوبليك. فاش كدير دوك لي ديبونس بوبليك تو سامبلومون كتشجع لو سيكتور بوبليك، ولكن ça va décourager le secteur privé. Ou bien sûr هاد لي زومبران كديرهم عن طريق كتمشي كتسلف من لو مارشي مونيتير ومن لو مارشي فينانسي، يعني لي مارشي كيتسموا دي زومبران انتيريور. بالنسبه لا كونترانت اكستيريور هو فاش ليطا pour relancer la demande كتمشي كدير ما يسمى بلي زامبورطاسيون. وفاش كدير لي زامبورطاسيون تو سامبلومون كدير لوفيرتور على ليكونومي، يعني كتحل الحدود ديالها. فاش كتحل الحدود لي غوسيت ديال لي دروا الدوان غادي يهبطوا ولي زامبورطاسيون كيطلعوا، لان فاش كنغولونسيو لا دوموند كتطلع لو مارشي انتيريور ما كيقدرش يساتيسفي لينا لي بوزوان ديال لي زاجون ايكونوميك. دوكو لي زامبورطاسيون كيطلعوا، وفاش كيطلعوا لي زامبورطاسيون لي ديبونس كيطلعوا. دوكو ليطا كتمشي كتسلف من برا باش تخلص دوك لي زامبورطاسيون ديالها. دونك هادشي اللي كاين بوغ الدرس ديال البوليتيك بيدجيتير. نتمنى انكم تكونوا فهمتوا مزيان، وباش غادي نطبقوا داكشي اللي فهمنا. on a besoin de travailler sur les exercices bien sûr. بالنسبه لي برانسيب دو بيدجي راه ما كيتحطوش في ليطا في الوطني بلوتو. لي برانسيب دو بيدجي ماشي بالضروره تعرفوهم. contrainte extérieure ou chez les tensions inflationnistes تقريبا. la contrainte extérieure هو فاش لا دوموند كتطلع لي زامبورطاسيون كيطلعوا و ce qui alourdit les déficits budgétaires. donc il est temps باش نخدموا شويه les exercices. بالنسبه لصحاب الجيستيون كونطابل اللي خصكم تركزوا عليه في بوليتيك بيدجيتير هو لي فورمول سولد اوردينير سولد بيدجيتير تحفظوهم. ثاني حاجه لي زاكسيون de la politique budgétaire de relance aux politiques budgétaires de rigueur, les objectifs dialom intermédiaux ou les objectifs finaux, ou les limites de la politique budgétaire de relance. Donc les amis, on quitte la réunion باش ندوزو للدرس باش ندوزو نخدمو les exercices ديال البوليتيك budgétaire.